وفيه la Russie مخبر تابع لوزارة الدفاع، ومخبر هذايا موديرنا، غاماليا، سامحيني، موديرنا امريكي، غاماليا. داروا التجارب في جوان، 40 يوم عند اشخاص، بعد 42 يوم داروا لهم les tests، نقلوا من عندهم الدم ولقاو عندهم les anticorps، يعني باللي هذا ال vaccin اللي عطاه لهم الفيروس اللي عطاه لهم كونوا les anticorps. هذا مؤشرات جيده، هذه تجعل باللي ال vaccin هذايا يخلق عند الشخص الحمايه، l'immunité. mais يبداو الصناعة نتاعو ولا الا في سبتمبر واستعماله الا في اكتوبر. fin de l'année يعني. la fin de l'année. احنا موقفنا حنايا، انا استقبلت سفير بريطانيا وتكلمنا على.